ما تكمل. هذا ينصحني افتح بثوث على التيك توك. شو شايفني بجدي شنو؟ لا أنا حاشا اخوتي اللي يفتحون بث وهاي، love you لكم، بس ما مستقبل انه واحد يقدر يسد الدعم ماله. انه ما حد يدعمه، بس ياخذ افكار من العالم. ترى هواي ناس عندها افكار بس ما تقدر تسويها، يجوز ما ادري يعني. لا ما ادري، بس مو انا اجتماعيين او حالتهم المادية يعني ما تساعد انه يشترون ادوات ما تصير. الموقر على الخالدي. شايف هالمقطع من تقول له انت ما توقعت يجي طولك، يفتح حلقة. ابو جنة، راح اسوي لكم فيديو على ابو جنة، نروح لابو جنة. صدق إيه، همين راح اروح لابو جنة، بس مو بهذا المقطع، يعني بهذا يعني مو المقطع راح يكون. بهالمقطع، يعني في الأيام هذا المقطع ايش راح يكون؟ راح يكون باقين 24 ساعة قاعدين، ما راح ننام. شلون اوصلها لكم؟ على مود نعدل نومتنا. عمود نقدر نرتب شغلنا. يعني واحد من نومته متخربطه، حتى روتينه يعني يصير ما حلو، اكتئاب يصير عنده وهاي، لانه نومته عكس العالم، بالليل قاعد بالنهار نايم. فاليوم راح اعدل نومتنا. شو تقول، راح نقدر نعدل نومتنا لو لا؟ نقدر، احنا ما دام طالعين بالشوارع نقدر. قال نقدر. بس احنا بنص منطقة ما ندري وين احنا، فطلعناها هنا حتى نروح نرجع البيت خال، ومن هناك عود الله كريم. الساعة ايش قد هسه؟ الساعة 10:13. بس مهمة اليوم انه نبقى لل 12 بالليل قاعدين حتى نومتنا تتعدل. لأن باكر عندنا طلعة مهمة ونومتنا لازم نعدلها. هاي حاطها للاحتياط، يعني مو هسه اخذها، من شوية نعس اصلخها. او اشرب مالته من هسه، لان هذا شنو ما يفتهم، مو ابو مصلحة، انا ابو مصلحة. انت ما تفتهم وانا افتهم. وبعدها الجولة مالتنا هنا بايعين ونفتر. يعني داخل المنطقة راح تلقى هيك مثلا نزلة وصعدة، لهن البيوت صايرات على جبل. كل هالبيوت قدامكم صايرات على جبل. وهسه صعدة. هاي باقي لنا هواي على مود تصير الساعة 12 بالليل. بس هاي أول مكان وصلنا له. لحد هسه تقريبا ما نعسان أني، قاعد بال8 بالليل ولحد هسه مكمل. انا هذا المكان شايفيكم ذول العطلات كانوا يصورون ناين، حط ما ادري شنو يفتار وهاي. بس انا طبيت المكان ما ادري شفت ما حد ماكو، فقلت اطبية. يعني أنا لانه هذا اول مقطع لي فشوي استحي من العالم وهاي، فاشوفون ماكو ختله شيت بيها على مود اصور براحتي وهيك. هنا أنا ما حد ماكو، فقلت اطب واشوف. ما تدرون المنظر حلو؟ يا رب تثبت الكاميرا، يا رب الكاميرا ما توقع. يا ولد الكاميرا واقفة على حب الله والقاسم، على غفلة توقع. تمام بس هيجي بنشوف، ناخذ لنا صور، نوقف نباوع، نسوي لنا حركة. أنا هسه تذكرت هاي تليفون صاحبي يمي، وأنا تليفوني بالسيارة، وأنا عفته وجيت هنا دا أصور. ما أدري، أنا طبت بخشمي، ما أدري صار بيه. هسه نجرب هذني. عاشت ايدك. ها تفضل. جبنا لكم الصينية، راح نبوق الرقم مالتهم. الصوت هسه يمي عالي لانه كله مي وهاي، فالماي قاعد ياخذ. طيب تشوفون المي منه. تعال اخذه. طيب والله. ما بقتها ما طيب. لا بالعكس حلو طيب. ما بقتها انا ما طيبة. اغلب المول العربي بالداخل. جدهم. الرمان ب1000، الرقي ب1000، التين ب1500. والجبت هذه. اي. فالقعده تصير حلوة من اكو هيك منظر قدامك. هاي هنا بقينا تقريبا لل11، ما طولنا على نص ساعة هيجي. هنيك هناك صعدوا. بس طلعت منه والله قبل طلعني على الجراج. فما دام طلعت قبلهم على الجراج راح ننتظرهم هنا لحد ما يجون. بس المفروض منا يطلعون ونشوفهم. طبعا اليوم فارغة. يعني مود هاي ناس اصلا ماكو. الوقت اللي احنا جايين بيه همين ب11 الصبح وهاي قليل ناس موجودة. سنتارين ذولا يجون الساعة 11، يعني باقي لنا 13 ساعة يلا ننام. على مود شنو؟ تتعدل نومتنا. سد التصوير اخوان. ذولا العطلات جوي ما يدرون داحكي عليهم. صار لي ساعة اقول اشتاقيت لهم وينهم؟ وصلنا اني المكان كلش حلو، بس المشكلة بالمكان شنو؟ وين كان ننزله؟ ما ندري منين ننزل، خلينا نشوفكم المكان. هذا المكان. يعني شايفين هنا نقعد اويلي كلش حلو. وهناك حتى حرق فاكو نزله، بس منين ما جاي ندري. باع ويقولون هذا ما يفتهم، بس وجهك وينه؟ خرب. باع هناك اكو فحم. هناك سوين سمكة. اي وهنا دجاجه مو؟ انت ايش مدرك هناك سمكة؟ مبينة بيها عطاف. اي. هنا المكان والله كلش حلو، بس يراد لنا نزله. فهسه صيني ايش راح يسوي انت؟ نتبحث من الكافتريات. هنا اكو عالم قاعدين. كافتريات اكو. هو اكو مكان مال قاعدة وجه، فراح نسال العالم هنا نقول لهم انه اكو مكان مال نزله او لا. يقول هو اصلا ممنوع. يقول هو ممنوع اصلا الطب هناك، لان الناس ما تقبل، لان هواي العالم غرقت. احنا نخاف، احنا مو مال نسبح وهاي، احنا اذا نروح هيك نقعد شوية. حلوة الشمسيات اللي فوق. تعال سمي تعال. وكا شنو هاي سمك؟ تعال تعال سمك، تعال شوف. هاي سمك، هاي يمكن كذابي. لا مو كذاب، بالعكس. لا صحيح. يصيدون يذبحون ويناكله. هذه السمكة ميته، باعوا هاي سمكة ميته، خليني اروح اصورها. شنو غرقانة؟ اي ميته. لكن انت بطيء وين سمك يغرق؟ هاي السمكة هنا غرقانة. ما تتحرك ميته. لا حول الله. كان نسوي لها فاتحة. راح نطب جوا همين نشوف شنو الوضع هناك. تعال تعال وراي تعال. دا احسه صايرة عالية. تعال تعال خلينا نكمل لي قدام. شوف شنو اكو لي قدام. هو احنا جايين نستكشف يعني. صيني بس باوع بالشاشة، وين تصور؟ تصور هناك مو طي. بارد المي، كلش بارد. هسه نسى الجنطه ورايحين نشوف الجنطه موجودة ولا لا. اركب اركب. هو اللي مضيعها فلازم هو اللي يركب. لا انت. لا انت. لا انت. انت واحد صخل. لا تطلعون صخل وياكم لان الصخول يتعبوكم. دوقف فوق ما دام وصلنا هنا خلينا نجيب هاي مال تنس مال ريشه نلعب بيها. تعال تعال. راح نشوفكم كل لعبه راح نلعبها. وراح اسحلل هذا بهاي اللعبة. نجيب هاي اللعبة الريشة ما ادري شو يسموها، يصير هيك مثل المضرب. وهو ريشه اسمها. فبعد ما ادري، هسه راح تشوفوها وراح تشوفون هاي اللعبة شلون تلعب. راح اعلمكم شلون تلعبون هاي اللعبه، وانا اول مرة بحياتي راح العبها. هذا هنا العبد مالتي. نمشي لك. هسه هاي هنا اكو حديقة هيك صغيره، فراح نلعب بهالحديقه هاي اللعبة اللي اسمها ريشه، ما ادري شو اسمها، هي شلون تلعب ما ادري. 1-0 لي. 5-0. تعال غسل. كلش بارد. تعال غسل غسل. تعال غسل. محمد العربي. كلش بارد. ثلاجة الرامكو ببيتنا هذا برد. كنت ما اقدر اصور لكم بالنزله، لأن النزله هنا تشوفوها كلش خطره. كنت حاط الكاميرا هنا ونزلت لكم. بس اذا احاول اشوف لي مكان شوية حلو احاول انزل بعد، بس ما اعتقد راح اقدر، لانه شوفوا المسافة ايش قد. لا المسافة يمكن هنا بالكاميرا يطلع مسافة قليله، بس هي مسافة عالية. انا لو اعرف اسبح كان سبحت، بس المشكلة شنو؟ ما اعرف اسبح. لان ما اعرف اسبح شو يصير بي؟ يعني اللي ما يعرف يسبح شو يصير بي؟ يغرق اكيد. والله ما ادري، كلش عاجبني انزل بس ماكو مكان، والمشكلة خطر خطر. يعني هسه انا نزلت ما ادري شلون راح ارجع اصعد. وبالصعد المشكلة ما راح اقدر اصور لكم، لان راح احط الكاميرا والمايك وهاي بالجنطه، واحاول نصعد انا والجنطه سويه. خلينا نشوف لكم حاليا الساعة ايش قد؟ حاليا الساعة 12، فبقالنا ايش قد؟ بقالنا بس 12 ساعة. 12 ساعة على مود اقدر ارجع انام، على مود شنو؟ تتعدل نومتي. كل هاي المسافة والروحه على مود شنو؟ تتعدل نومتي. اليوم طبيت مكان ما ادري شلونه، بس قدرت امشي. اعتقد هذا حدي بعد، ما راح اقدر اكمل بعد. فنقدر نقول هذا حدنا. لا راح احاول انزل من هنا، بس ماكو واحد وياي على مود يلزم لي الكاميرا، فراح اثبت لكم هنا الكاميرا وانزل انا وحدي وارجع اخذ الكاميرا. فهمتوني لو لا؟ هاي بقى المكان. اخ والله لو اقدر اسبح، لو اقدر شنو، والله لو اعرف اسبح كان هنا نزلت وسبحت. هاي هسه انا تندمت ليش؟ لان ما اعرف اسبح. فبس راح ارجع لاربيل، راح اشوف لي مسبح شي اروح هيك اشيت فيه وهاي على اساس سابوح وهاي حتى اتعلم السباحة. لان هيك مكان والله كلش حلو، فحرامات ما اعرف اسبح. ان شاء الله اتعلم اسبح. احتمال هنا تلقى لك حي شي هاي. اكو صوت هنا صار ما ادري ما شنو، بس احنا عادي مستمرين. هنا نسد الكاميرا حتى احاول اصعد هالمسافه، لان هنا هالمسافه صعبة. هذا يباع تاخر. شلونك؟ بخير وانت تعال يلا. بعطولي شلونه؟ بهاي الصخرة اصعدها هسه. والله اصعد يلا. تعبت هسه جايك هسه. مشكلة شنو؟ الوقت دا يمشي ببطء، يعني ايش قد ما دا احاول الهي نفسي شي هاي. هسه مشينا مسافة ولحد هسه الساعة 12:31. قاعدة. هاي هي شنو هي درج؟ هاي شو لك بيها؟ والله هذا يتشذب علي هنا واني راح امشي الشذبه مالته. اي والله هاي صدق. ايه هسه شنو هذا؟ ايش تردون هسه؟ وذاك درج مال بشر وصعدون عنده. بس حلو الجو هنا، يعني اذا عائلة تجي وكذا وتاجر كباين إيه؟ كلش حلو والله. والله. كذاب، المكان ما حلو. هاي ولد. والله حلو. لا، شاغل. للعوائل والله حلو. المكان صحيح حلو. حتى بمبيت على فكره، بشاليات يعني للعوائل او للشباب وحدهم عادي. المبيت بفلوس لو ببلاش؟ فلوس. بفلوس المبيت. شاليه اتوقع انه العائلة الخمس نفرات ب 100,000، والاكثر ما اعرف اسعار انا بوقتها بس. نصيحه، تعالوا وتسالوا، هذا كلامه مو موثوق 100%. لا والله، جينا خمس ولد، 100,000 اخذوا منه. اي والله. يمكن راح يصير غسلت 20 مره، 50 مره، كل ما اشوف مي اغسل، يعني بدي اتنعس. كاو تصوير احترافي ايش سويت؟ من تنطون الكاميرا مالتكم الواحد مطي، هسه هو ما دا يسمعني فقاعد بدنا نحكي عليه. عاش ايدك على التصوير قبله. طيبين. حلو. ايه، ما بي، تعال شربي. طيب، ما في شيء. نشوف لنا غير مكان. مثل اكو بعد لي فوق، هو الشلال نفسه، خلينا نصعد نشوف الشلال. يعني الجاي من المي هذا؟ ايه، من المي الشلال. يلا يلا، هسه انا حاكي، يلا. غيراني غلط عمري، غيراني بدونك خالي. طبعا هذا المصيف كلش مرتب، بس اللي مخربه الاغاني، الاغاني صوتها كلش مزعج. تعال مزعج. هسه جاي قل لي ضرورة تشوفه. الكاميرا هاي كلش نحسه على مود المي، فراح احاول شلون ما كان اطب لهم. شلون راح اطب لهم ما ادري، بس راح نحاول نطب لهم. يعني هو حلو بس ما راح يبين عندكم. هذا المكان حاطين لكم هنا على مود ما حد يفوت. بس بعد المكان شلونه؟ ظلمه جوا، كلش ظلمه. هذا المي هنا. حطيت الكاميرا بهاي على مود اقدر افوت. بعد ولا شلون راح يتنقع هسه؟ قول عاش ايدك. السلام عليكم. وعليكم السلام، اهلا، هلا حبيبي. طبعا هنا كل قاعدة كلش حلوة. الماي صح لونه مو هذاك الشيء، بس يبقى المنظر حلو. يعني تكون قاعد مثلا انت هنا تاكل وجواك الماي ويمك نافورة. مكان كلش حلو، بس اللي مخربه صوت الاغاني، الاغاني اللي هناك كلش مزعجة. ماكو توحيد بالاغاني، يعني كل واحد مشغل اغنية بكيفه، فيطلع لكم الصوت شايف هيك ما ادري شلون. هذا مشغل اغنية وهذا مشغل اغنية، فيطلع الصوت لعبان نفس. هاي حاليا الساعة 1 وبعدني مستمر ما نايم لحد هسه، بس راح نطلع من هذا المصيف نكمل. صباح الخير، مساء المحبة. مساء المودة والمحبة. الساعة ايش قد هسه؟ الساعة 1:04. باقي ايش قد على الساعة؟ باقي لنا 11 ساعة، يلا نقدر ننام. هذا المكان اللي تشوفوني اضحك وهاي، انا ندله وهم ما يندلوا، فدا اشوفون المكان. المكان شنو هو؟ راح تلقى جامع من هنا وتواليت من هنا. نوديكم على مكان انت بحياتك ما طابله. ماشي؟ ورا هذا الفتحة مال WC راح اطبب هاي واوديه المكان سري. شو حاسك ما مقتنع؟ امشوا وراي لكم، ما حد يندل بس انا. راح اذلهم ذل، لان المكان انا جبتهم عليه. ساعة الطريق راح نمشي لنا تقريبا 10 دقائق مشي. 10 دقائق هواية، بس ما يمشون على كيفهم، فراح نمشي 10 دقائق مشي حتى نوصل. بس راح افر لكم الكاميرا، اكو جسر راح نعبره. شوفوا هذا الجسر اخوان. هاي هنا البحيرة شوفوها، هذا الجسر. هاي هنا مي. هسه تقريبا صارت ساعة ايش قد؟ والله خل اشوف صدق ما ادري. شنو هاي؟ ايه الساعة 1:19، ما الوقت قام ما يمشي. هسه هذا الجسر الثاني همين راح نعبره. هذا الجسر الثاني، هذا يكون اقصر. هسه هنا راح نمشي بالغابة ونسولف وياكم، رغم انا عندي وافية من هذا السوالف، من السوالف وهاي هيجي. وين ما القى مكان ما ابي احد قبل اصور، ليش؟ اخذ راحتي. لما اشوفك واحد وهاي ما ادري ليش استحي، جوز هاي لانه بعدني بالبداية استحي. بس والله اخوان كان حلو. هذا المكان. بس لو مو هاي الزبالة هاي الذابها فد واحد، بس هو المكان كلش حلو. هذا الجسر اللي قبل شوي عبرناه. داخل الغابات راح يطلع لنا اسد. لا شيء، كل شيء ماكو هنا. يعني بالزايد يطلع لك هذا مستر سلطع، يجوز هاي بالزايد يطلع لك حيه. هنا المنطقة امان حلوة، فتاخذ راتك من ناحية الماي، من ناحية المكان، يعني ما حتى بزازين حتى هسه ما شايف. ممكن تلقى دجاج، والدجاج ما يعني يكون صاحبه هنا موجود قريب. بس هاي مثلا عندكم هنا، ما ادري اذا مبين يمكم او لا، بس هنا اكو شجرة مال رمان، والرمان يعني مبين مستوي، شكله كلش طيب. لا قريب، وصلنا يومين ثلاثة احنا واصلين هناك. لا قريب والله. صرنا راح نكمل بهذا لحد ما نوصل مكان شوية مي يكون اغمج، خرب بالجو، ماشي يسمونه اغمج اعمق، هو المهم اكثر. يلا هاي المود نرضي كل الشيء يسمونه، كل الاطراف. اخوان ملاحظة، هذا اول مقطع انزله، فممكن راح تلقون بيه هواي اغلاط، المونتاج يجوز مو ذاك الشيء، التصوير همين مو ذاك الشيء، لانه قبل شوية قلت لكم انه من اشوف عالم هواي ما ادري استحي اصور، ما ادري شو يصير بيه. يعني حطيت الكاميرا ابو جبل صافن، لا اعرف اسولف، لا اعرف شيء. يقول وين مرور الايام وين مرور الزمن، يجوز راح اتعود على هذا الشيء ان شاء الله. ان شاء الله، لانه حاليا بس اشوف واحد اسال ها غلس هيك باعث نفسي بالاصغر، رغم ان انا ما اسوي شيء غلط. تعبت. وصلنا للمكان اخوان، هذا المكان اللي هو يكون ارتب من اللي موجود. هذا لون المي حلو، والحلو بيه انه يتحرك. قبل فترة جينا كان المي واقف، حاليا دا يتحرك المي. هني الحلو بيها صنطة وقدامك صاير المي. هذا شمر حصو، شوف انت شنو هواياتك مثلا. لا بس لازم من ارجع لاربيل اتعلم على السباحة. هسه المي قدامي وحارة، بس اخاف اسبح لو اغرق لو شيء، فيراد من ارجع لاربيل ادخل سباحة. يراد اخوان اتعلم على السباحة. ذول هسه يلا اسطو، ما ادري كانوا صار لهم ساعة، ولحد الان الوقت مو راضي يمشي. والله من قعدت كلش طولنا هواية، بس ما ادري ليش الوقت ما يمشي والله. حاليا مكملين مشي، راح نرجع على نفس الجسر نمشي عليه. اوه والله فزيت. وها البقرة، بس انا اخاف لا على غفلة تجيني. بس تدرون اني حاليا بديت انعس، انا حاليا نعسان كلش، الشمس قاعدة تدق بيه، بس احسن الشمس احسن. ليش احسن؟ لان اذا تكون كلش باردة راح ابدا انعس، فالشمس حاليا فايدتني، يعني ما تخليني انعس. لو اكو برودة بعد كان من زمان متحجي. ذولا وياي ما ادري ليش كلش بطيئين، يمشون على كيفهم. تخبر من واحد بطيء، البطيء يخرب راسك حجي، هاي نصيحة. بس راح اكمل صعود، نصعد لكم بالسيارة ونشوف بعد وين راح نكمل. اللي يخوف بالموضوع شنو؟ صاحبي اللي انا قاعد بال8 بالليل وهو قاعد بال11 بالليل، نوعا ما حسيت فيه بدا ينعس، فاذا بدا ينعس لازم انا اركز وياه بالطريق، على مود اقول له دير بالك، ايدك، ما ادري شنو، اقعد. لازم اشغل اغاني. بس راح اشرب قهوة، بس راح نغسل للمرة المليون. احط لك هاي ثلج، اصبر احط لك اياها، عندي بطل بثلج، احط لك هاي اشربها. حاليا هسه انا واقف هنا، راح اصعد هذا الدرج، المسافة كلش بعيدة. هسه شلون اوصلكم المسافة؟ هسه اشوفكم المسافة ايش قد. مسافة كلش بعيدة اللي راح امشيها حتى اوصل للزحليقه. هسه نفر لكم الكاميرا نشوفكم المسافة ايش قد. يعني المفروض هسه اصعد بالزحليقه راح تجي لهنا. بعد المسافة مال الزحليقه. بس خلينا نثبت لكم الكاميرا، هاي المسافة مال الزحليقه. كلها لحد الاخير. هسه منتظرين هذا صاحبنا يجي حتى نصعدها. هي سالفتها شوية طويلة. يعني بعيدة وهاي لازم كلها اصعدها مشي. بس منين راح اصعدها مشي والله ما ادري. هسه بعدنا مستمرين بالصعود. ها؟ شنو كيلو ونص؟ لا مو كيلو ونص حيوان. مسوين طريق للعالم هيك بالاحجار والناس تمشي. بس امشي امشي، ايش قد تتلفت؟ باق لك بوقه ايش بيك؟ هاي البطاقة الطهية ودي يساعدك. كاميرا كيف ابو كذا؟ طينا صيني. يلا انزل. تخوها بقوتني. هنا رجع احطها لو افتحها. ايه اوها ويدي عادي؟ ارفع رجلك. ايه والله شو احس راح ينزرب بيه. يا رب طويل يا رب جواد. الكاميرا انقلبت في المقلوبة، فراح نرجع نسويها هيجي. والله حلوة. ها؟ اري والله. ها؟ لا لا هواي سريعة. وزن وزن وزن. ايه انا نزلت نزلة انا وبالطريق يمكن زربت ما ادري. بس تخوف خرب بالقوة. بلكت بالكاميرا تبين بينت السرعة مالتها، لان كانت كل سريعة. والله صراحة تخوف. توبة بعد ما اصعد ما اصرقكم. ما دام لعبنا هواي خلينا نشوف صار الساعة ايش قد. الوقت والله ما دا يمشي. الساعة ايش قد باو؟ بس والله انقلبت قلبي. هاي هنا المكان الرومانسي. ناس صور حلوة والله، بس انا دا اشوف نفسي هيك من بعيد ما ادري، بس حلوة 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 والله. هي اكو لعبات بعد ما صارت فيها هبطه والله ولا اصعدها، ما صارت فيها خوفه بعد ما اصعد كل شيء، كل شيء ما اصعد. وهنا اكو لعبات حلوة بس لا ها هي. خلينا نروح بالسيارة هسه، راح نرجع لاربيل، راح قبل الوقت كله باربيل. هنا صارت مسافة بعيدة، اقل باربيل نرجع احسن لنا. حاليا الساعة 4:30، هسه طبينا الاربيل. هاي اول ما طبينا لزمنا الازدحام مال اربيل، فراح انا اروح للبيت وصيني هم راح يروح للبيت. نبدل ونرتاح وكل ما نقعد ببيته فالساعة جسمنا يرتاح لان تعبنا كلش. المكان اللي رحنا له صورت لكم شلون صعدنا ونزلنا ومشي وهاي، فكلش تعبنا. هاي هسه وصلنا للبيت، انا وصلت للبيت وصلني. راح اطول للبيت ابدل اسبح، وموعدنا بعد ساعتين. حاليا الساعة 5، 5 عدل، فبعد ساعتين موعدنا. ماشي؟ ماشي، متفقين حجي. ها هي. نسبح بدي ونتقدم. يلا دير بالك على نفسك. خلينا ننزل حجي، تعبت كلش، خل ارتاح. لا، ما ناسي شيء، اهم شيء هاي راح نعطيها للجهال. طبعا هاي اول ما وصلت وصيت اكل لانه ميت من الجوع، من الصبح ما ماكل، فهسه راح ناكل هاي البيتزا. ويلي، ها شنو ودي اسوي هاي الحركة على مود يصير الجبن، وهاي ما صارت. وصيت قوطية مال بيبسي، هسه اكلها واطب اسبح على مود ارتاح ونكمل الجولة مالتنا اخوان. من اربيل متوجهين للموصل. طبعا ورا ما كملت اكل وسبحت وهاي، خابرت صاحبي طلع نايم ما يقدر يبقى، فاخويا قال خلينا نروح للموصل، عنده شغله بالموصل، فقلت له خليني اروح وياك على مود ما انام. خبر صاير؟ هسه خبر؟ اي هسه كان من نص ساعة راح في البيت والله لا طلع صار له ساعة يحكي. ما هذا التراث المصلاوي، ده تشوف هذا حمورابي هنا. يلا فرش لك الوصلة الحمراء. يصبص. الموصل الشاقله وبتره. صدق يا هواي عندهم ابو هنا. يموتون على ابو. صديقي 3 تشريب واحد ماشي. شنو الماشي؟ نص. يعني بس قص بدون خبز وايد. التشريب شوية يتاخر. صح. هم يسووه بادق التفاصيل، كلش نظيفين، يعني حتى اللي يقدم الاكل يكون لابس هذا مال على مشاعره ما يوقع بالأكل. حط فوقها اهليه. وحش الطاوله البصل، وحش الطاولة. وحش الطاولة باذنجان مو بصل. شو البصل صدق الباذنجان. اقول لك لا برنامج ياكل طرش، مو بالطرش مالته. اي والله. شوفهم شوفهم عبد الرحمن. بس ما حاول احط الحل، حاول احط الحل. غزل يعني طلع فان غزل. باشا. يمكن راح انجلط. لا، الف عافية الف عافية. هاي اللفة اسطورية. وين ابو عدي ابوه هذا؟ فول. كفو. للامانة الاكل مالتهم كلش طيب، خصوصا طعم اللحم. بس حلوة الحركة لان كان مالتهم حار اذا برده، بس هاي الحركة بعد ما تعرف يجوز 60,000 واحد قبلك مسوي الحركة. على اساس يعني مو 60 واحد شارب هذا الاستكان. غبي. والله صحيح قنعني. سمير وياك، سمير بس يصور ومقعدني لي ورا. انا العفو. هو دائما شوفوا بكل طلعه لازم الكبير يقعد لي قدام وصغير يقعد لي ورا. يعني انت بس هنا انعكست. هاي حاليا من الموصل رحنا لدهوك حتى هم يعني نقضي وقت ونفتروا هاي. فحاليا يم التلفريك مال دهوك على مود نصعد على جبل اعتقد اسمه جبل زاوه. وهنا ردنا نصعد بالتلفريك، بس شنو قالوا نص ساعة لازم ترجعون تنزلون. فالسيارات بقى طابقين هنا، هاي السالفة ما تفيدنا. فقلنا شو نسوي؟ نروح نصعد بالسيارة مالتنا حتى ناخذ راحتنا، شو وقت ما نريد ننزل. اليوم وياك بس شنو اليوم؟ شنو اليوم؟ انا اريحي وين ما تريد. طبعا عبد الرحمن صديق من الطفولة، بس شنو المشكلة صارت انه هو راح لبغداد، قبل كنا دائما سويه من الصبح لليل ننكتل سويه، هواي سوالف صارت سويه. دائما انك تسوي. يا متمحية حبك فاض تذكرون كنا صغار كنا نصعد هاللعبة؟ إيه، بس هاي صغيرة، ذيك كانت كبيرة سووها. ايه فر الكاميرا على مود نعبر الشارع. نزل بالك ترى هنا شوي الشارع خطر. يا نفس الشيء. نفس الشيء، مو انت لازم تحكي كل اللغات. يحكي براحة. باشا شوف صور طب خشمي. انت طويل من ما تجيك تجيني. ناد هو كلها تبين. اقوى شاب بالعراق. عليكم الله اخوان، مو يشبه تامر حسني؟ طبعا هنا الهواء كلش بارد. جيب لكم شاهد على كلامي. الهواء شلون هنا؟ والله كل شيء ماكو، لابس شورت لابس. يعني مو بارد عليك الله. هو مو بارد، هذا الهواء العذيبي يسمونه، هواء لطيف احسن من بغداد والبصرة. ويلي هذا. والله ما اعرف شنو عذيبي، بس هو الهواء بارد يعني وها هي. هواء عذيبي هذا بس هم يفهمون. ماشي. دزه هم يفهمون. بس ولد العشار يفتح. شايف هاي؟ خليه يفتهمها، خليه يكتب لي بالتعليقات. اكو هنا مكان قاعدة يجي صاير، خصوصا على هيك جو والهواء. شرب لك شاي وحليب فول. بس مو عبالك هاي مال شاسه؟ إيه. يا مال شاسه. يعني حلوة. هذا بالعامريه. بالعمرية قوي. سمير ذاك يسلقها هاي العادية، وراها يشوي اياها على الفحم. طبعا حاليا رجعنا للموصل، وهسه بيت صاحبي عمر، فهسه راح انام و فنجحت الخطة وقدرنا نبقى قاعدين. فهسه شو اقول لكم، تصبحون على خير، وان شاء الله هذا اذا المقطع عجبكم. ما ادري اذا راح يعجبكم لو لا، لانه هذا اول مقطع واعتقد به هواية اغلاط، بس مشوا لي اياها بس هالمرة. مع السلامة.